خوتي السلام عليكم، صباحكم مبروك. اصبحنا واصبح الملك لله. هادي 6 ديال الصباح، انا يلاه فقت دابا. عيط لواحد السيد البارح باش نمشي مع نحيدو مع اللوبيا الخضراء. غادي نمشي نطلع مع الكامبو. اول مرة غادي نمشي نشوفو هادشي كي داير. المهم خليكم معنا باش تعيشوا هاد التجربة هادي ديال الفلاحة. غنمشي دابا نهزو الفيراري ونمشيو لتما، نمشيو لل campo. يلا خليكم معنا. تيغسلو الشارع كل صباح تيغسلو. يا بسم الله، الله يا رب. حنا جينا gasolina نديرو شوية ديال l'essence ومن بعد نشدو l'autopista نمشيو لل campo ان شاء الله. احنا وصلنا دابا هنا غادي نخدمو في هاد البلاصة هادي. هنا غادي نحيدو اللوبيا. هنا غادي نحيدو اللوبيا ان شاء الله. هذا كامل هانتوما كما كتشوفوا اللوبيا راه هي هادي اللي كاينه لتحت. غنمشيو معها كاملة حتى ليه. شوف سبحان الله العظيم الدنيا كي دايرة هنايا. سبحان الله العظيم هاد اللوبيا هادي ما حدك تتحيد فيها وهي كتعطي، ما حدك تتحيد وهي تتعطي. سبحان الله العظيم. نمشيو نبداو دابا، نمشيو نبدا من الجهة الاخرى. بحال هادي نبقاو غاديين من هنايا حتى ليه، عاوتاني نوصل ليه ونعاودو نجيبو الدورة من الجهة الاخرى. يلا هاردك سطيل نعمرو بسم الله. احنا غاديين سطل ولا تيعمر. المهم اخوتي حنا على نساليو دابا على 10 هادي مع 12 ان شاء الله غادي نمشيو بحالاتنا. صافي هادي ساليتها، مشيت وجيت فيها صافي سالات. دابا غادي نمشي نطلع الفوقانيه لوحده اخرى. ايوا حنا غادي معها بشوية بشوية تنساليو. وهي اخوتي الخدمة في الفلاحة ما ساهلاش، الله يحسن العوان. والفلاحه هنا تيتخلصوا ب4 اورو الساعة، 4 اورو الساعة باش يتخلص الفلاح مع المغاربة، ولكن مع النصارى تتخلص حتى ما بين 5 6 الاورو في الساعة. بركة قليله واني الحمد لله خير من والو. يلا المهم غادي نمشي نضرب الدورة الجهة الاخرى، نمشي نخوي هاد السطل هذا، نمشي نخوي ليه هو عمر، نمشي نخوي ليه ونرجع نكمل. عمرت السطل وجيت خويتو هنايا، مشى عاوتاني نعمر وسط الاخر. الله الراس لي عاوتاني ونجي. وعييت عييت، او او هادشي صعيب. هادشي في الاول كان يبان ساهله، صعيب. واو وهي صراحة الخدمة هذه صعيبة وسهلة وصعيبه في نفس الوقت. سهلة حيت تحيد، وصعيبه حيت كتبقى حاني على الركابي ديالك، ولكن احنا غاديين معها بشوية بشوية حتى نساليو. تحية dédicace لكم كاملين، وتحية للناس المغرب والناس الجزائر، الناس تونس وليبيا، تحية للمغرب العربي كامل. واخيرا سالينا الخوت. المهم السلعة هي تهرت هنايا، ها هي السلعة تهرات. دابا غادي نديروها marche وغادي نمشيو بحال هكا. وما عمري تيسحبت لي الخدمة في الفلاحة سهلة، صعيبة بزاف على هادشي. اخر مرة غادي نعاود نخدم في الفلاحة. هادشي تنجنيو، هي تنجنيو ماشي تنحرتو ولا هي تنجني، تتحيد بشوية. so خوتي يلاه عاد وصلت دابا واحد شوية للدار، مشيت دوشت ودابا غادي نضرب بنعسه. غادي نفيق حتى 8 ولا 7:30 باش نوجد الفطور. والصراحة والله الا عينا بزاف، الخدمة في الفلاحة ماشي سهلة، فيها تماره بالمزيان. المهم الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتابونا معنا في la chaîne وبارطاجي الفيديو، ونتلاقاو في vlog واحد اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.